السلام عليكم، اش اخباركم؟ كي داير؟ لاباس عليكم؟ كي داير المشاهدين؟ كي داير مع شي برد؟ كل عام وانتم بخير، سنة سعيده. البنات والمشاهدين، الاخوات والاخوان، بغيت ندير واحد الوصفة ديال حب هذه الشريحة او التين مع الثومه. كناخذوا التين وغادي نديروه دابا، غنديروه مع الثومه. هاد التين البنات اما خضر زعما باقي باكور او هكا، زعما راه بجوج فيه منافع، الهشاشه العظام، فيه هكا اللي كيضربوا البرد، اللي عنده الضيقه، الريبو، حنا تنقولوا الضيقه. عند البنات علاج طبيعي ياكلو كل واحد، مزيان الرجال مزيان الرجال. المهم البنات هذا راه زوينة هاد هادي، كل برد انا كنديرها، كل برد كنصاوبها انا، ان شاء الله غادي نصاوبها وانا معاكم. بسم الله. هانتوما دابا انا غنغسلها مزيان، خصها تغسل، واخا راه هذا ضروري خصها تغسل. غنشفها شوية بلا ما نشفها وغنديرها تفور البنات هي والثومه ان شاء الله. السلام البنات، انا هي الشريحة طابت مع الثومه، دابا غنديروها في هاد البرطمان بحال هكا. بسم الله. بحال اللي كديروا هكا، بحال اللي غتعمروها عاد ديرها تفور، بحال هكا تجي شوية الشريحة ساهله، بحال تعمريها عاد تفوريها، عمريها عاد تفوريها. بغيت البنات طحنوها شوية، هي تخلطوها طحنوها شوية، بغيت تخليوها بحال هكا، خليوها هكا. انا ملي غنسالي هذا نعاود معكم وحده ديال الطحونه ان شاء الله. هذه عطيوها للدراري، راه الثومه ما كتبقاش ريحتها، ملي كديروا معاها الا الدراري عطيهم شوية ديال العسل معاها، شوية ديال العسل ومع الزيت الزيتون، راه ما غاديش باينة البنات، ولكن الدراري ضروري يطحنوا لهم باش ياكلوه هكا ما تيبغيوش. ولا كان الدري كبيبر راه كيفهم. راه مزيان للدراري، كتحيد لهم داك الشيء اللي في الصدر ديالهم، اللي عنده الريبو راه البنات مزيان لهم. شحال من واحد مسكين كيمشي للطبيب تيدير الرابوز، اصحاب الرابوز هذه هي الدواء ديالهم، لا عندهم تيديروا الرابوز هذا الدواء ديالهم. تبعي له واحد الشهر وغتشوفيه ما شاء الله. ديما ما تحيديهاش في الدار، ما تحيديهاش من الدار، حنا كاع ما كنحيدوها من الدار، ديما عندنا في الدار. هانتوما البنات، بسم الله الرحمن الرحيم، نرفعوا عليها الزيت الزيتون، صافي البنات، ونخليوها ونفطروا بها نتوما الصباح على الريق، راه كنزيد المناعة، ناكلها كبير وصغير، كبير وصغير. هادي راه دواء البنات، اذا صيدلية هادي، قراو على الشريحة وشوفوا شنو كتسوى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته البنات. هلا.